باهي، هنا عندنا personnage وهذا زعما supposé السلاح نتاعو هذايا. Donc باش نوريكم كيفاش معناها تنجمو توحلوا السلاح في الزوز يدين en même temps. ردوا بالكم، ردوا بالكم، ما تستعملوش ال link باش تلينكيو السلاح في ال personnage، خاطر هذاك وقت يدخل في ال hiérarchie نتاع ال rig نتاع ال personnage. واذا مرة باش تلينكيوه في اليد ومرة باش تلينكيوه في بقعة اخرى في البدن، كانكم قاعدين تبدلوا في ال rig وباش تعمل لكم مشاكل من بعد كي باش تكسبورتيوه ال Unity. Donc ردوا بالكم تستعملوا هذا، ما تستعملوهاش، OK، sous aucun prétexte هذايا. اما كنت باش تلينكيو un objet اللي باش يقعد باقي linké في البقعة هذيك في ال bones هذاك ومش باش يتبدل. C'est le seul معناها وقت، c'est le seul كما نقولوا كان وقتها تستعملوا l'option تاع ال link هذا. يعني اذا باش تلينكيو un objet اللي باقي باش يقعد واحد، كيما par exemple نقولوا احنا exemple نقولوا باش تلينكيو الفرد هنا، عمره ما هو باش يستعمل الفرد، معناها sous aucun prétexte باش يستعمل الفرد، تنجمو تلينكيوه بهذه في ال bone تاع الساق par exemple، فهمت؟ اما اذا certain moment باش يستعمل الفرد بيدو، وقت هذه عمركم ما تستعملوها باش تلينكيو بها الفرد. هذه بتعملوها باش تلينكيو حاجات اللي يقعدوا باقي linkés فرد بقعة وفرد bones مع les animations الكل نتاع ال personnage هذايا، نتاع اي personnage تستعملوه. Bien, on va voir cas typique عنده سلاح. Donc شنو باش نستعملو comme lien؟ خاطر faut bien نستعملو des معناها faut bien نوحلو السلاح في ال personnage، فهمت؟ في يديه ولا شاددها، يبدا شادد بيد واحدة ولا بزوز يدين، خاطر c'est ça le truc. مرة باش يبدا السلاح مشدود، باش يبدا في اليد هذيا، ومرة يبدا مشدود بزوز يدين، ومرة باليد الأخرى، ومرة يبدا juste واحد في carrément يبدا معلق في ال tenue نتاعو par exemple، فهمت؟ Donc il va falloir trouver une façon باش نستعملو un link spécial اللي يخلينا نجمو نعملو des liens من غير ما نهلكو ال rig نتاع ال personnage، وهكاك حتى كي نكسبورتيوه من بعد ال Unity فما حتى مشكل. لازم نستعمل ce qu'on appelle des links يخدموا بال les keyframes، بال les contrôleurs d'animation. هذا خاطر ما عنده حتى علاقة بال contrôleur d'animation. علاش؟ خاطر كي تستعملوا des liens يخدموا بال les contrôleurs d'animation، كي تكسبورتيوهم من بعد ال FBX يكونفيرتيهم en clés d'animation، يوليو juste des clés، فهمت؟ Donc هاوك علاش il faut utiliser ce qu'on appelle les links نتاع اللي يخدموا بال les contrôleurs d'animation. حاسيلو اجا نبداو un exemple. نقولوا احنا توا باش نعمل animation، هو ال soldat ماشي و en mode كيما تقولوا repos، كي يشدد السلاح باليد هذايا وحطوه على كتفه، زعما كيما ال garde à vous اما يمشي. On va voir. حاسيلو donc bones، نحط روحنا mode bones باش نفسخ les clés نتاع اليد هذي، خاطر باش نبدل ال animation نتاعها. Donc باش نفسخها، supprimer، ولا وهذا باش نبلاسيها. استنى، هكا rotate، هكا ندورها شوية، move، لا نعملو rotate، تخدمو بال local، rotation locale. Voilà. و move حتى ال déplacer باش نعملو local هكا. باهي، donc وباش نحضر اليد لازمنا نحلو au préalable. بعد ما سيليكسيونينا ال poignée نتاعنا لازمنا نحلو au préalable l'option هذايا، في ال key info نحلو ال IK هذايا، OK، هذايا باش نخدمو بها، OK. Donc باش ندور، باش نعمل auto key، باش نعمل clé، باش ندور اليد rotate هكا زعما كان واش هاد السلاح. باهي، donc كيفاش باش نعملو توا؟ خاطر هو ال personnage تو كي نوزرولو يمشي ويقع يطلع ويهبط قاعد في المشي نتاعو. Donc déjà لازمني linker، خليها l'auto key تخدم هذايا. لازمني linker السلاح هذايا في ال centre نتاع ال bipède. كيف نعمل؟ Donc ن sélectionner هوني transform position، cliquer هكا ونستعملو link constraint. هذا link constraint تخدم بال les contrôleurs d'animation، c'est un lien كيما هذايا، mais sauf que يخدم ب les clés، OK. Donc بعد ما نعمل هكا نقولو add link وننزع ال bouton H ولا ت cliquer على هذايا، وباش نختار ال centre نتاع ال bipède اللي هو هذايا، انا نسميه shoulder، نقولو pick. Donc هكا قال لي اللي توا هو في ال frame، من ال frame zéro م linké في ال bone نتاع ال shoulder اللي هو ال centre نتاع ال bipède نتاعي، ال centre اللي هو موجود هون، هذاك الاحمر. باهي، donc c'est bon pour l'instant. Donc تو كنحرك هكا، ريتا هذايا تو كان exporter ما عنده حتى مشكل، مش يقلقني بالكل، خاطر ماهوش محسوب كانه تبع ال rig السلاح هذايا، فهمت؟ خاطر مستعمل link constraint. باهي، نقولوا انا توا نحبو مش هكا rigide، نحبها كلي تبدا زعما on dirait يحرك فيها بيدو كلي هكا هكا، فهمت؟ Donc ce qu'on va faire، on va linker توا، ريت ال bipède هذايا poignée، باش نعمل لها توا planted key وباش نحط objet هنا، تحطو objet هكا ونقولو select l'objet اللي باش نوحلو فيه، نختار السلاح بتاعي ونقولو yes هنا، c'est bon، فهمت؟ نثبتو باقي اللي l'option هذه تبدا sélectionnée. فما un bug في ال bipède، ساعات واحد واحد ويرجع ال body، لازم كل مرة ترجعوا لهوني تثبتوا. باهي، donc كان sélectionner توا السلاح هذا ومن بعد نرجع ال poignée، تو vous allez remarquer اللي رجع، ريتا؟ Donc faut le remettre. باهي، اما مرة برك تصير، مش كل مرة. تو كان نعاود نرجع نلقاها، c'est bon، OK. باهي، donc توا نجي par exemple في ال frame 5 هكا، وذا نعملها rotate هكا، نعاودو نرجعو لل poignée. دقيقة برك، لازم تكون orangée ال clé نتاعو، خاطر عملتها planted key، mais apparemment خاطر كي حطيتها في l'objet رجعت gris. لازم نعاود ن cliquer على هذايا، او كريت ولات orangée، لازم تكون orangée، ثبتوا ها. Donc توا اوز شنو باش يصير؟ ريت اليد ال poignée ولات واحلة في ال اوز التبع في السلاح، فهمت؟ كي يعمل rotation. باهي، donc ن sélectionner السلاح بتاعي ونزيد نريقلو ال position تاعو باش نعمل له move هكا باش ما يدخلش في الكتف هوني، voilà. وفي ال 10 نعاود نرجعو نعمل له rotate هكا، خاطر عملنا planted key، donc on est pas obligé باش نقعدو لاهين باللي نقدو des clés في ال bones هذايا. عملنا planted key ومرنا واضحة. Donc move، نرجعو هكا، ما نخمم كان تو ن animer السلاح بتاعي، ريتا؟ OK، تو juste نجم par exemple، خاطر comme c'est un mouvement répétitif، نجم juste sélectionner les clés نتاعهم هذوما و je les copie هاك وهاك. هذه نجم bon نحركها هكا قدام طرف هكا. Donc نحطو play، ريتا؟ Bon، ضربو stress برشا، نجمو سنة par exemple نحيو هذوما الزوز الاخرانيين ونزيد نعملو espace ما بيناتهم باش نعمل double، معناها هذايا تولي في ال 10 وهذايا في ال 20 par نفسخ هذايا وهذايا نردها في ال 30 ترى هكا. هاي باهي، mais sauf que فما الضربة هذيك، ماذا بيا كيما نبدا كيما نوفا، معناها لازمني نرجع لهوني، معناها نجم ناخذ ال clé هذي ون copier ها هنايا ترى. اه لا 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 لا، contrôle Z، عملت une erreur grossière خاطر copiet معاها زادا، عملت غلطة كبيرة هاك، عملت contrôle Z رجعت كل شيء، خاطر وقت اللي عملت هكا sélectionnit معاها زادا ال clé نتاع ال lien هذاك اللي خمجها. باهي، تو نعملو حل اخر، ميسالش، pas de problème. هاتو نعاودو احنا manuellement هكا. هاي rotate ترى. اي voilà، c'est bon، voilà. Donc c'est bon. هذايا نجمو نسوفغارديوها توا pour l'instant. نسوفغارديو juste ال fichier Max، نقولو هذايا anim ام نسميها. Soldier تو من بعد باش نمبورتيهم الكل في Unity. Soldier anim garde à vue garde هكا هاي. Donc sauvegarder. به ترى اجا نعملو animation اخرى توا، نرجعو باقي ال animation تاعنا الاولانية، ولا نجمو نرجعو من الاول نخليو هذايا نستعملو هذي باقي. نقولو توا باش نعملو كلي يشد السلاح نتاعو كلي باش يضرب déjà ولا قاعد يضرب، معناها يبدا شاد بزوز يدين. باهي donc شنو باش نعمل؟ ساعة هذايا bon خليه هذا ما يقلقش، ولا نجمو نحيو ال clé. Voilà on la supprime، نحيت ال clé نتاع ال poignée وهذايا نفسخو les clés نتاعو الكل هكا، حتى y compris نتاع ال link نجمو من هنايا نتاع ال link وهو السلاح نتاعنا sélectionné نقولو له delete link. Voilà هكا مشيت. Donc رجع libre. باهي نرجعو لل zéro، نبلاسيو السلاح نتاعنا في position تاع باش يضرب بيه. صح هكا ندورو طرف ونهبطوه في بلاصتو. كي هكا نزيدو نعملو له هيا المنيو نتاعي ما يحبش. Voilà c'est bon. هاي نرجع rotate move هكا شوية، ون كالعادة les poignées نعاود نبلاسيهم هكا move. باقي l'auto key تخدم بال auto key، ال bipède ما يحبش شكون يانيمي les bones من غير ما يعمل auto key. باهي donc نحطو هذيك، نحط mode bones rotate هكا هكا rotate، ونحطو ال poignée نقولو هكا. نجم ندوبل كليكي على ال poignée باش هكا يسيليكسيوني لي les bones نتاع الصوابع، ومن بعد alt ونديسيليكسيوني ال poignée ونعمل rotate باش نزيد نسكر الصوابع على السنة على الوحدة السلاح نتاعو، فهمت؟ زعما كلي شادو بالكدا. و donc نجم تو نرجع ال poignée نتاعي هذا ونعمل planted key، او déjà فما ال handle اللي هو هذا السلاح نتاعي. Il faut s'assurer اللي محطوط objet، واذا ما عندكمش، اذا عندكم واحد فارغ هنايا تكليكي على هذايا وتسيليكسيوني السلاح، معناها تسيليكسيوني l'objet اللي تحب توحل فيه ال poignée هذايا، فهمت؟ كيما عملنا من الاول. او تو باش نعاود نقدها مع ال poignée هذايا، هذايا donc باش نفسخ له les clés نتاعو كل ونعملو له هكا سنة plutôt l'avant-bras ندوروه هكا ونعملو له move ونسلكسيوني ال poignée. نعملو rotate هكا. Voilà نحضرو ال poignée ندوروها طرف هكا. نقربو هذا نجم من توا نعملو c'est عنده planted key c'est bon. Donc امورو واضحة orangé ثبتو متبداش تبدا gris. هذايا نحكي على ال poignée هذا، ال poignée هذايا. باهي donc خاطر باش ندور شوية توا. السلاح نتاعي. Donc all باش نقربو لل poignée هذاك. Move, rotate, voilà. ونجم نهبط شوية ال poignée هذايا. نجم نخدم بال view توا خاطر باش نحركو. Voilà هاكا. Donc ونجم ن double cliquer على ال poignée باش هكا ن sélectionner الصوابع نتاع اليدين، ومن بعد نحي ال poignée باش نخلي كان الصوابع، ونعمل rotate. وانا باقي نخدم في ال frame zéro، ها نحضر في ال personnage تاعي الازرق. Voilà كلو هكا ça va. من بعد نتوما تعملوا خدمة خير من هكا، فهمت؟ من بعد نعاود sélectionner ال poignée نتاعي هذايا، نعمل له ريت خاطر توا gris هي، نعمل له planted key هكا وليت orangé، وتوا مازال ما عنده حتى شيء هنايا. Donc au fait هنايا تلقاوه هذايا، تلقاوه هوني. OK معناها تحلوا ال I key باش يجيكم les options هذوما اذا عندكم مسكر. باهي. Donc ن sélectionner السلاح نتاعي خاطر باش نوحل اليد، نقولو yes. باهي خاطر رجع ريت body، نعاود نحط objet، و bien sûr خاطر حطيت objet رجعت gris. Donc نعاود planted key اخرى هاك تو c'est bon. تو المشكلة ريتو سنة خاطر مازلنا ما لينكيناش السلاح نتاعنا في ال centre نتاع ال bipède. نقولو add link ونزيدو ال shoulder. تنشوفو هكا voilà، فهمتو؟ Donc لينكينا السلاح في ال centre تاع ال bipède. باهي، ونجمو تو نزيدو des animations اخرين زعما يمشي ويثبت كل dix frames par exemple. Par exemple يدور السلاح نتاعو هكا هكا، هاو كريت زوز يدين يتبعو اغزر ريتا. Donc نجمو نعملو هكا ومن بعد move وهكا، ونجمو نرجعو بالتوالي شوية. ريتا ومن بعد في ال 20 نجمو نطلعو الطرف هكا وهكا. نجم نزيد رجل طرف هنايا، ن sélectionner معناها ال bones تاع l'avant-bras. نجم نعمل clé هنايا زادا planted key زعما تكون orangée. ريت باش هكا نصلح شوية. ريتا خلاص voilà هكاك تقعد باقي ال poignée نتاعي باقي واحلة ريتا في السلاح نتاعنا. Voilà ريتا. باهي نجمو نجيو هنايا. Donc نجمو نجيو هنايا ونسيليكسيونيو السلاح نتاعنا، نحلو مرة أخرى هاك ال drop sheet نتاعنا و نمشيو هاو السلاح نتاعنا. Donc voilà ون copier باش هكا تبدا عندنا boucle parfaite، معناها يمشي en loop خاطر تو فما هكا الضربة ريتا، نحبو كيما يبدا في ال position هذه يوفى في ال position هذه باش يبدا en loop. Donc نكوبيو هذه ساعة من الأول ومن بعد ال rotation. ترى نشوفو توا، هي توا مع توا ولات فما loop. نجمو سنة. مازالت فما كثربة صغيرة نتاع اليد هذايا، نجمو نسيليكسيونيو ال bones هذايا، ونجم نجي هنايا ونكوبي ال clé هذايا، shift واني نحطها. اذا تولت ça va، فهمت؟ ما عادش فما ضربة هوني. donc هذايا ça va زاد، نقولو c'est bon. OK، نسوفغارديو هذايا، نسميوها save anim viseur ولا pré tirer. اوف به soldier anim ولا la rigueur نزيدوها save as anim 1. voilà تحسب. به ترجع نعملو animation اخرى، نقولو فما animation كلي carrément نعاود نلودي par exemple، ولا حتى بهذايا نرجعو من الاول كالعادة، ونسيليكسيوني les bones نتاع اليد هذايا، ونفسخ les clés الكل وانا في ال zéro، وهذايا زادا فسخوهم. OK، و peut-être هنايا باش نعمل contrôle Z، contrôle Z، peut-être هنايا شحال عملنا باش نفسخ هذوما manuellement هكا، وهذايا باش نجي نفسخها هكا، كيف كيف. d'accord، bon ما تنجمو تفسخو normal، معناها تسيليكسيونيو هكا وتفسخو، هاي voilà. باهي، ومن بعد نسيليكسيونيو هذايا وزاد كيف كيف نفسخوها هكا supprimer، وهذايا نتاع delete link carrément زاد نفسخوها. donc ولات هكا ما عادش واحلة في ال centre نتاع ال bipède، ونكملو نفسخو هذايا، معناها ما عادش عندها حتى clé. باش نرجعو من الأول، نجمو هذايا حتى نسوفغارديوه comme نسميوه vierge هكا، save anim vierge هكا كنقعدو كل مرة نرجعولو vierge. باهي، نقولو توا باهي توا شنو باش نعمل؟ انا عندي مسوفغاردي l'animation نتاع ال bipède تاع ال walk cycle اللي انا عملها باش نلوديها، باش نرجعو كيما كان هكا. donc رجع يمشي voilà. وتوا هذايا زعما باش نقولو سلاح كلي juste واحد في ظهرو كلي حاطو من تالي، نقولو عنده pochette نتاع سلاح من تالي. donc نجمو باش هكا فيسع نجيبوه aligné، enfin théoriquement نقولو نسيليكسيوني السلاح نتاعي، نقولو align، ونحطلو هنايا bone bone، ونختار تاع spine voilà، وزاد في l'orientation. bon ما عندهمش خاطر les mêmes axes، donc جيت horizontale، ما يهمش، mais هما بلاساهولي كيما presque كيما نحب. juste نجيبو منا ونعملو rotate هكا، OK هكا، ونجيبو local voilà. OK زعما كلي عنده حاجة شدته هنا، اي pochette ولا هي. donc لازمني نلينكيه انا السلاح هذا، تو نلينكيه par exemple المرة هذه نقولو add link ونوحلو في ال spine بدا هذايا هاك، وانا في ال frame zéro. OK donc نعملو play هاكا، donc وحلة فيه. OK donc هذه زادا نسميوها سوفغارديوها. معناها باش نوريكم اللي معناها فما عندنا animation اللي ال poignée هذه واحد لينكي في السلاح هذايا، و animation اخرى les deux، وفيها animation une animation، ومن بعد عندنا animation fichier اخر فيه سلاح اللي معناها شادينو les deux mains، هما في الحقيقه les deux mains هما لينكي. في السلاح وسلاح linké في ال centre تاع ال bipède. وتوا l'animation هذايا، donc on a plusieurs animations، وكل مرة السلاح معناها كيفاش واحل ولا كيفاش اليدين واحلين في السلاح ولا اللي هو، فهمت؟ donc بدلنا برشا حاجات. Vous allez voir اللي بعد في ال Unity باش يراهم كل كيف كيف. اما كان استعملتو هذايا وقتها y aura beaucoup de problèmes مع هذه. باهي، donc عندنا هذايا، on va dire c'est bon. ما احنا سوفغارديناه اللي مازلنا. Save as، donc هذا نسميوها anim 2. هاي باهي، شنو لازمنا نعملو؟ Du moins باش نسيليكسيوني par exemple les bones نتاعي الكل. Donc نسيليكسيونيو les bones نتاعنا الكل هكا ونقولوا له هوني convert هكا، surtout generate keyframe per frame، ونقولوا له OK. هذه optionnelle، تنجمو تشيكيوها كيما تنجمو تخليوها، اما bon سيليكسيونيوها، اما surtout هذه سيليكسيونيو ونقولوا له OK. Donc كونفرتينيه معناها les bones الكل ولاو عندهم des clés في les frames الكل، فهمت؟ وهذايا normal، امور واضحة، donc ça va. باهي، donc هذايا امورو c'est bon، نعملو له save مرة أخرى. وتو باش نكسبورتي كل شيء لل Unity. Donc نحضر، اجا نمشيو نحلو Unity هنايا، خلينا ننسي Unity هكا. Donc نجيو هنا باش نعمل projet نتاعي جديد، باش نعمل projet جديد نسميه par exemple Counter Strike. باهي، OK، ونقولو له select folder و create. و نجيو هنا نحضرو un répertoire من توا. Donc create models، folder نسميوه models هكا، و ريبرتوار اخر نسميوه folder script تاعنا scripts. OK، وإجا من توا نحط استنى contrôle Z، من توا نعملو create، نعملو plane باش يكون هذايا نحطوه في ال centre هكا ونكبروه شوية هكا. باهي، donc هذا باش يكون ال ground نتاعنا، نسميوه ground. Voilà. باهي، donc نمشي نكسبورتي وين هو déjà ال fichier Max تاعي؟ Voilà. Donc نجي نكسبورتيو هذايا، هاكم سيليكسيونيو كل شيء، ال bones وال mesh والسلاح نتاعنا. Donc هنا نقولو export، export selected، نمشي وين حاطط ال projet نتاعي. Donc assets models، ونسميو هذايا soldier walk هكا، ونقولو له save. باهي، surtout bon l'animation elle est cochée و c'est bon. Bake animation surtout important، و meters c'est bon، Y up وكل، ونقولو له OK et OK. معناتها نجمو نشوف ال Unity تاعنا، نشوفو ال models هنا، نجي في ال models هنا نقولو له scale 1 apply، ونجيو في ال rig. Bon انا باش نخدم بال legacy، ونقولو له apply، ونجيو في ال animation و هكا ونختارها loop و apply. OK، ما نجمو توا خاطر ما راهو في حتى شيء في ال preview، نجم plutôt هكا voilà نحطو play. هاو كريتو واحدة فيه السلاح، ريتا؟ باهي باهي، c'est pas encore fini. اجا نكسبورتيو les autres fichiers نتاعنا. OK، donc هذه امور واضحة. نعملو save مرة أخرى ونحلو ال fichier اللي قبل اللي هو هذا deux. اجي نحلو ال un هذايا اللي هو totalement différent. ريتو هنايا سلاح معناها شادين بيه زوز يدين هنا، فهمت؟ وهو سلاح واحل في ال centre تاع ال bipède، alors que في l'animation اللي قبيليك كان واحل في ال spine. معناها elle est différente هنايا l'hiérarchie. من بعد خاطر نستعملو في des liens يخدموا ب les contrôleurs d'animation contrairement لهذا. Donc en principe, théoriquement, ça devrait marcher. Donc sélectionner ساعة قبل كل شيء، سيليكسيونيو les bones ونقولوا له كالعادة هذايا convert، وهذوما زوز cochés، ونقولوا له OK. باهي، توا نقولوا all، je m'assure هذايا ولات all، ونسيليكسيوني كل شيء ونقولوا export، export selected، وهذايا نسميوها soldier walk ونحطو معاه weapon، voilà، ونقولوا له save. هاك اللي عملناها كي convert، هاك اللي يقولوا له يقد كلي كل animation، حتى هذايا elle fait la même chose. راه هذايا en plus عندها l'avantage، le fait اللي كوشينا هذايا اللي حتى السلاح نتاعنا يعمل له animation كل frame. هذايا l'avantage نتاع le fait اللي حطينا كل link بال contrôleur d'animation، link constraint. Donc هاك علاش c'est important باش كوشيوها، والباقي كالعادة هذوما، ونقولوا له OK و OK. Donc نجيو في ال Unity نتاعنا، نجيو هوني، هاو هذا ريتو، هاكا ريتو l'animation تبع كيف كيف هو بيدو. باش نقدرو le même traitement، معناها باش نرجع هنايا في ال models، باش نحطو un apply و rig، نحطو legacy توا، apply، و l'animation هنايا نقولولو loop و loop. حاسيلو باهي. Donc نعاودو نرجعو ل 3D Max وبعدين نسوفغارديوها ونحلو هذايا guard ولا شنو هذايا، la même chose، نحطو ساعة mode bones، نسيليكسيونيو les bones الكل و convert هذي كالعادة، OK، ومن بعد نعاودو نحطو all ونسيليكسيونيو كل شيء ونعملو export هكا ونسميوها soldier guard هكا و save. C'est bon، OK. OK به. Donc هذايا je crois، لا هذايا walk، هاي guard. Donc model un، و rig legacy هكا، وهنايا نحطو voilà loop apply. Donc حتى هنايا هاكا تحطو apply هاكا، c'est bon، ريتو. باهي، توا يجي نحطو واحد منهم اللي ال walk هذايا، هاكا حطيتو في ال scène. وين هي؟ Double clic، donc نحطو هوني voilà. Donc نسيليكسيوني ال soldat نتاعي ونحل l'animation هذايا ونردها لل array نتاعي فيها، عندي trois animations، donc trois، ونمشي لل models هنايا. نبداو احنا حطينا نتاع ال walk، ترى نمشيو نتاع ال garde à vue هذايا ونزلقو فيها هذه garde و نسكروها. وهذايا نتاع واحد اخرى، en tout cas ce qui est sûr différent. Anim 1. به ترى احنا يجي نحطو l'anim 1 déjà، يجي نحطوها هي par défaut تولي عادي. ترى نشوفو او كاريتا compatible. كان جات معناها ساعة ما يخليكش، كان ما جاوش compatible ما يخليكش تعمل هكاكا، وراهي دخلت بعضها. معناها نجمو نحطو الاخرى هذايا، لا هذايا حطينا تاع ال garde، voilà، ونجي نحطوها هي في ال par défaut. هاو كاريتا compatible، donc y a pas de risque. Ok, j'espère que c'est clair et voilà.